الدكتور ألفونس فانوس طبيب جديد تخرج في دفعة سنة 1948 في عهد كل شيء فيه يتطور: العلوم والفنون والسياسة والناس والدنيا. كل واحد ينظر إلى أبيه شذرا وإلى جده في ازدراء. الحماس يجرف الشباب في تياره، فتدور عقولهم مثل المولدات الكهربائية لتصنع خيالات عن عالم مضيء باهر، خيالات لا حد لها. في كل ذهن مشروع للمستقبل وحلم للغد. وفي ذهن الدكتور ألفونس حلم عظيم هو الآخر: إنه لن يكون مثل الأطباء القدامى حلاقي الصحة الذين كانوا يتفرقون في القرى لجباية الضرائب من الفلاحين باسم العلاج في مقابل حقن الكالسيوم وروشتات الكيمياء الحديدية، ولا مثل أطباء الصحة الذين كانوا يعملون كموظفي الأرشيف ويتقاضون المرتبات في مقابل بصم وتوقيع شهادات الميلاد والوفاة وتحرير الشهادات المرضية والإجازات، ولا مثل مدرسي الطب الذين يلقون المحاضرات كالإملاء من كراريس مفتوحة أمامهم، ويحشون الرؤوس بعلوم قديمة مهلهلة من أيام بقراط. لا لا، إن الدنيا تقدمت، قفزت، والوعي وصل إلى الأكواخ والعشش، وكل واحد يطالب بحقه، ولم تعد المسألة اختلاس لقمة وبناء عمارة. إن آفة الطب القديم كانت الألقاب والأطيان والعزب والعربات الشيفروليه. كان هم بشوات الطب القديم هو الثراء واقتناء الطين. أما هو فليست لديه لوثة الطين ولا لوثة الفلوس، إنه يطلب الكفاف، عيادة صغيرة في العاصمة يخدم فيها المريض بذمة وشرف، وإيراد متواضع لا يزيد عن 30 جنيها في الشهر يسد بها حاجته، ووقت فراغ يستكمل فيه دراسته ويتخصص ويتابع العلم الحديث يوما بيوم. إن نعمة الضمير ليست بعدها نعمة. العلم، العلم، هذه هي صرخة العصر. وهو يحلم بأن يجعل من عيادته الصغيرة معهد أبحاث، ويجعل من كل مريض يفحصه دراسة عميقة يضيف بها شيئا إلى الطب. سنة 1949 والحلم قد تحقق، وأصبح للدكتور ألفونس عيادة، شقة أنيقة من 4 غرف في عمارة جديدة في ميدان عام في بقعة حيوية بالقاهرة. وفي العيادة جهاز للأشعة البنفسجية، وجهاز للأمواج القصيرة، ومعمل صغير، ومكتبة، وكل شيء، كل شيء ما عدا المرضى. إن المرضى يدخلون من باب العمارة ثم يتفرقون في الأدوار 10 يبحثون عن أسماء الأطباء القدامى: مدير مستشفى كذا، ومفتش صحة كيت، وقمصيون إيه. لا أحد يكلف نفسه مشقة اكتشاف الدكتور ألفونس فانوس. 9 أشهر مرت، لم يدخل العيادة سوى 10 أشخاص: الكهربائي والسباك ومحصل النور ومندوب شركة الأدوية. ونصف المرضى الذين أتوا للكشف اتضح أن معهم توصيات من أصدقاء والتماسات بالرعاية والإكرام والفحص المجاني. وبعضهم جاء بمحض الخطأ، كان يسأل عن الدكتور هانوس فوقع في الدكتور فانوس. والمرضى القلائل الذين جاد بهم الزمن وأكرمهم الطبيب الهمام واستغرق في الكشف على الواحد منهم ساعة كاملة ذهبوا ولم يعودوا، وقد ظنوا الدكتور الغلبان ضرب لخمة. والنتيجة أن الحالة تدهور، والعيادة أشرفت على الإفلاس، والدكتور أشرف على اليأس، وبدأ يراجع مبادئه بنفس الخيبة التي يراجع بها حساباته: 30 جنيها خسائر كل شهر، ولا يوجد حل. والحلول التي يقترحها أصدقاؤه كلها حلول رخيصة: الالتجاء إلى طبع إعلانات، والدعاية بين مرضى المستوصفات وعن طريق التمرجي، وإغراق المرضى بعينات الدواء المجاني، والطرق التجارية في الفحص. وكلها أساليب لا يرضاها ضميره ولا ترضاها مبادئه، وليس هو الذي يلجأ إلى هذه الأساليب حتى ولو مات جوعا، فليمت جوعا أفضل.
ولكنه يموت بشيء آخر أفظع من الجوع، يموت بالحسرة على مثاليته ومبادئه. إن حكاية العلم خرافة. إن التمرجي الذي لا يملك من المؤهلات سوى بسكليتة وفوطة بيضاء يكسب أضعاف ما يكسبه طبيب ناجح من إعطاء الحقن وعمليات الطهارة والفصد وكاسات الهواء. والطبيب الذي يحمل شهادة وتخصصا لا يجد زبونا واحدا. والسبب الأطباء أم المرضى أم المجتمع أم الزمن؟ إنه لم يعد يعرف شيئا. ها هو الباب يدق، لعله مريض أخطأ الطريق إلى عيادته، ولعله أي شيء. لقد فقد الاهتمام والفضول والشوق، ليته عزرائيل. يدخل رجل طويل شاحب عيناه تبرقان، يتبادلان التحية، ثم يجلس الرجل يفرك يديه في صمت بينما الطبيب يتململ. أيوة، أنا بشتكي من ضعف بقاله سنة، معاه صداع وأرق وفقدان للشهية وفتور كامل. حضرتك بتشتغل إيه؟ أنا محامي، محمود فهمي المحامي، ليا مكتب في العباسية. أهلا وسهلا. بقالي سنة أطلع من دكتور أروح لدكتور، زهقت، لا روشتات بتنفع ولا أدوية ولا راحة، مش فاهم أعمل إيه. بتشرب خمور أو سجاير أو كيوف؟ أبدا، عمري ما دقتها. بتسهر كتير؟ مش قوي، زي المعتاد. بتشتكي بصدرك أو معدتك أو قلبك؟ أبدا، جسمي سليم، بس هو الضعف ده. طب تعالى. يصحبه إلى مائدة الكشف ويفحصه بدقة، يضع السماعة على صدره. بتنهج؟ دايما لما أطلع السلم. كام دور كده؟ بطلع 7 دور كل يوم. ياه، وإيه اللي مسكنك عالي كده؟ واخد شقة عاملها مكتب، مفيش شقة فاضية والإيجار غالي جدا. أيوة صحيح. يصغي إلى دقات قلبه طويلا، ثم يأخذه إلى جهاز الأشعة ويفحصه ويحلل له البول والدم. والمريض في هذا الوقت يدور في الغرف الخالية ويتفقد العيادة وينظر من النوافذ. والله شقتك حلوة ودور واطي، أنا طول عمري بحلم بدور واطي، والأوضة دي واسعة وجميلة وتطل على الشارع. أنا كان نفسي في مكتب في شقة زي دي، أو حتى أوضة زي دي بدل الشقة الواسعة اللي بتهد الحيل دي. فجأة يلتفت إلى الدكتور. إيه رأيك في تأجير الأوضة دي؟ اتهيألي إنك مش محتاج لها قوي، ومفيش ضغط على العيادة يحتاج لأوضتين انتظار. أنا مستعد آخد الأوضة ب9 جنيه. الدكتور يستنكر الحديث أول الأمر، ثم لا يلبث أن يلين أمام ذكر ال9 جنيهات حينما يتذكر الغلب الذي يعيش فيه. ولكنه يستمر في تحليل العينة، ثم يقول فجأة وكأنه لم يسمع شيئا من حديث المحامي: أنا مش لاقي حاجة عندك، مفيش حاجة أبدا، لازم هي حالة نفسية بس وإرهاق من طلوع السلم العالي. المحامي يستمر في حديثه: طب وإيه رأيك في 10 جنيه؟ يا أخي أنا عجباني الأوضة دي قوي، ويتهيألي نونس بعض بدل ما أنت قاعد لوحدك كده. بس يعني إيه؟ سهل يا شيخ سهل، خلي ربنا يسهل علينا كلنا. طيب بس أنا نظامي. يا سيدي نظامك هو نظامي، خلاص اتفقنا. ويكتبان العقد. في سنة 1950 والدكتور قد اكتسب خبرة بعد هذه الحادثة، وهو الآن يؤجر 3 غرف من العيادة مقابل 30 جنيها، ولا يحتفظ إلا بغرفة واحدة فيها أدواته الضرورية. وهو قد تغير عن ذي قبل، أصبح أقل سخطا وتمردا وأكثر بلادة. لقد ظل يقاوم، ثم ترك كل شيء فجأة ليجري كما تشاء المقادير. وهو الآن ما زال يزاول مهنته في إخلاص، ولكنه يتمنى لو اشتغل أي شيء في الدنيا إلا هذه المهنة. إنها تشعره بأن الدنيا حالها مقلوب. إنه يعمل 10 ساعات فلا يكسب إلا غطاء تكاليفه، وهو في نفس الوقت يكسب 20 جنيها صافيا لجيبه بدون عمل وبدون أن يحرك يدا.
بمجرد تأجير 3 غرف لا يملكها. أليس هذا مضحكا؟ أن تربح البطالة وأن يخسر العمل. إنها نتيجة تبعثه على اليأس من نفسه ومن شغله. وهو لهذا حينما يدخل عيادته اليوم فيجد أحد زملائه الأطباء يفكر في البداية أن يطرده أو يشتمه، ثم يتمالك أعصابه ويمد يده ليسلم عليه في غيظ. أهلا وسهلا، إزيك يا دكتور علي، عامل إيه؟ أهو عايش. والله يا أخي أنا عاوز أفتح عيادة. أي والله فكرة. إيه، مش موافق؟ لا، موافق قوي. أنا شايف إنك نجحت والحمد لله. ويشاور إلى المرضى في الصالة. أغلب هؤلاء في الحقيقة ليسوا مرضى، ولكنهم من زبائن مكاتب المحامين ال3 ينتظرون دورهم. الحمد لله. الحقيقة الموقع ده هايل، ياما نفسي ألاقي عيادة هنا. الدكتور ألفونس يجاوبه في غيظ: تاخدهاش وتريحني؟ الدكتور علي يقفز من كرسيه في فرح: صحيح والله، أنا أكتب معاك عقد دلوقتي. أنا مستعد أجرها لك بالعفش اللي فيها. أبوس إيدك. وليه يا أخويا؟ ولا تبوس إيدي ولا حاجة، ده احنا اخوات طول عمرنا. يا سيدي الله يخليك. ويخليك انت كمان، ويريح قلبك زي ما ريحت قلبي. يكتبان عقدا بالإيجار 15 جنيها في الشهر. سنة 1951. الدكتور ألفونس جالس على المقهى يلعب الطاولة مع الحاج علوان صاحب العمارة، ولا فيش حد أحسن من حد. لقد أصبح صاحب سعادة مثله. يأتيه إيجار 4 غرفات في أول كل شهر، وهو نائم في فراشه لا يفعل شيئا سوى أن يوقع إيصالات، ويكسب 30 جنيها في مقابل الصياعة. ويجلس في المقهى بلا عمل يلعب الطاولة مثل الأعيان العاطلين، ولكنه تعيس بذكائه. إنه ذكاء لا يكشف عن نجاحه بقدر ما يكشف عن فشل الناس. أي شيء يهم بعد هذا؟ إنها عيشة تافهة أفضل منها اللعب. العب العب يا حاج، العب. يا نور النبي، شيش يك. أدي أنت مسكتني يا سيدي. مسكتك إيه؟ ده أنت مسكنا كلنا من رقبتنا. البركة فيك، ما يجي من بعد خيرك. اللهم صل على أحسن الخال. طلع ياه دش. ها، طلعت روحنا ولا لسه؟ بعد الشر عليك، ده أنت ب7 أرواح. ده أنت عاوز لك 7 موتات عشان تموت. يعني إيه؟ أهو كلام في الهوا يا حاج، العب. أنت النهاردة عمال تهجس كده ليه؟ يا سيدي هجس شوية من نفسي، يعني هو الكلام بفلوس؟